يا رب الاكل يعجبها يا امان. انا نفسي اعرف بس يا عادل، يا مين دي اللي انت بتدعي الاكل يعجبها يا حبيب اختك؟ مروه مرات اخوك الله يرحمه. نعم. مروه مين يا عادل اللي انت عايز تتجوزها؟ هتجوز مروه وهربي ولاد اخويا عشان خاطر اخويا الله يرحمه ووصانا عليهم. انت ناسي يا عادل مروه ده اكبر منك بكام سنه يا عادل؟ مش مشكله، ما انا مش هقبل بصراحه ان تروح تتجوز واحد تاني يمرمط في العيال. طب ما تتجوز يا عادل، وليه انت ما تستناش يا حبيب اختك تاخد واحده صغيره ومن سنك وتكون اول بختك يا عادل؟ يا امان انا عزمتك علشان خاطر انت اختي وانت اللي ليا، لو سمحتي بطلي بقى علشان خاطر مروه جايه على وصول مش عايزه تزعل. عموما يا عادل انا مش راضيه عن الجوازه دي، وقلت لك اللي انا عايزاه، ومش قاعده اكل يا عادل وماشيه وسايباها لك. يا امان مش هينفع والله. لا ولا ينفع، انا قلت لك خلاص اخر كلام عندي. سلام يا عادل، خلي مروه تنفعك. استغفر الله العظيم يا رب، كل ده ليه يعني؟ ده المفروض تفرح. ايه يا امان عامله ايه؟ خش يا بنات.